أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد. السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة. البنات ما تنساوش الاشتراك وال j'aime و commentaire شباب، وجمعة مباركة. اليوم على غير العادة ما درت لا طعام لا بركوكس، درت مرقة على حسب طلب الزوج. بصح واش نقول لكم يا البنات، والفت ندير طعام ولا بركوكس، كاع ما جاتنيش الحالة. معليش، على كل حال هنا درت الفطور تاعي كما العادة والتمينا وفطرنا. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. يا البنات واش نقول لكم، راه البرد برد قاصح، يعني ما تحلالك خرجه، ما تحلالك حتى حاجة، بحال ديري فطورك ولا عشاك وتقبضي بلاصتك. وهنايا فت باش ندير حويجه للقهوة، ما راه عندي والو، قلت نوجدها عاد نمشي نريح شوية. هنايا قررت باش ندير المحرف، حنا نقولوا له المحرف، كان يقولوا له المبسس تاع المقله، كل واحد وش يقول له. وكما عودتكم دائما وصفات مضبوطة ووصفه يعني ناجحة وصادقة. الحاجة الاولى كيلت بهاد الغرفيه، درت هنايا 3 كيلات سميد متوسط، ودرت نص كيله فرينه. هنا الفرينة تقدري تستغني عليها، ودرت مغرف كبيرة سكر ونص مغرف كبيرة ملح، وتاني درت كيله الا ربع، نص كيله زبدة دايبه وربع كيله زيت. خلطهم مع بعضهم هنايا، ونبقى نخدم بيديا هذاك السميد حتى يدخل له اليدام بهذه الطريقة البنات. وهنايا نجيب كيله ما ونبقى نخلط هكا في السميد تاعي بلا ما نعجنه، غير بصباعي. وهنا يا البنات نمشي direct نخدم العجينة تاعي. لازم ما تخليوهاش، خاطر كان تخليوها غير السميد ينشف كيما هكا البنات. نسيلم العجينة تاعي، ما تخليش كاع هذوك الشقوقه، سيي كيش كلشي تلميهم. ومن بعد مشيت درت المقله تاع الزيت تاعي تحمى، الزيت ديريه يحمى، ومين يحمى نقصي عليه. voilà هنايا خدمت المحرف تاعي وقطعته، هنايا قطعية مربعات ولا ديريه دواوير ما بغيتي بالكاس ولا، وديري المحرف تاعك ينقله. البنات هاد الوصفة مضمونه 100%، ما يتفتت ما والو، يجي هشيش ومقرمش من برا، يجي روعه. وهنايا درت شوية عسل، خففته بشوية ما، ودرته قدامي باش غير نقلي المحرف تاعي ونحطه في العسل تمتم باش يشرب العسل مليح ويجي رطب. وهذه هي البنات، قليت كاع المحرف تاعي ودرت له العسل وخليته يبرد على خاطره. وهذه هي اليوم جيتكم بهذا الفيديو وهذا الروتين الخفيف، ما بغيتش نغيب عليكم ونغيب على قناتي. وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة وتجربوها. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. تهلاو في رواحكم وتبقاو على خير. سلام.